جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الأوقات أيها الإخوة هي أعمارنا، وهي أيامنا وليالينا في بقائنا في هذه الدنيا. دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني. الوقت ما أسهل وما أسرع ما يضيع، وما أهون ما يندرج بغير فائدة، والوقت أنفس ما عنيت بحفظه، وأراه أسهل ما عليك يضيع. هذا الوقت هو الفراغ، هذا الوقت هو ما تمضيه في هذه الحياة من أجلك، فما كان فيه من خير أودعته فيا سعدك، وما كان فيه من غير ذلك فيا شقوتك. ولهذا ستسأل في هذا الوقت سؤالان يوم القيامة، جمعهما قول النبي صلى الله عليه وسلم: لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، هذا مداره على الوقت، وعن شبابه فيما أبلاه، كيف مضى شبابك وعنفوانه ونشاطه وقوته وحيويته، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. ومن تأمل صور القرآن ولا سيما قصار المفصل وجد أن الله أقسم بالوقت في غير موضع، والله له أن يقسم بما شاء من مخلوقاته، وليس للمخلوق أن يقسم إلا بالله أو بأسمائه وصفاته. والعصر هو الزمان والدهر، والضحى والليل والفجر والشمس، هذا أقسام بمدلولها من الأوقات، تنويها وتأكيدا ولفتا للانتباه إليها. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ، أخرجه في الصحيح. ومعنى مغبون أن يصاب فيها الكثير من الناس بالغبن، بأن يمضي عليه الوقت سبهللا، وتمضي عليه صحته وقوته فلا يستفيد منها، الصحة والفراغ. وهذه الصحة والفراغ إن لم توظفها فيما ينفعك من خير الدنيا وخير الآخرة، وإلا وظفتك وصارت عبئا عليك فيما يضرك في شر الدنيا وشر الآخرة. والناس يعيشون في هذه الإجازة التي تمثنيناها، فما بقي إلا نحو شهر وزيادة. قف مع نفسك أيها الموفق وأيتها الموفقة بما مضت عليكم الأيام الماضية من الرابع أو قبل ذلك من ذي الحجة إلى اليوم، ما شأنك فيها؟ وأول ما تحاسب به نفسك وتسائلها في فرائض الله سبحانه وتعالى، ولا سيما هذه الصلاة، ما شأنك فيها في وقت فراغك؟ هل أنت مؤد لها ولا ضيعتها؟ من نعمة الله أن المساجد ترونها تمتلئ الفجر، ولكنها في الظهر والعصر كما ترون. سهر الناس في الليل يتقون حر الشمس وقيضها وقيض الوقت، فأمضوا نهارهم بالنوم وضيعوا فرائض الله من الظهر والعصر، وهذا جرم وخطر يعود على القلب بالمرض والفساد. نعم، صلوا الفجر لأنهم في ليلهم ساهرين، لكن على ماذا سهروا؟ وفي أي شيء أمضوا أوقاتهم؟ هل أمضوها في قيام الليل وقراءة القرآن فيها
وابتهالهم وضراعتهم من الله فيها، أو أمضوها كما أمضاها الكثيرون في السبهلل أو فيما يضر. ولهذا ضاعت أوقاتهم بهذه الوسائط ووسائل التواصل، ضاعت أوقاتهم بالجلسات مع بعضهم يلعبون ويلهون، وما لهذا والله خلقوا. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون، أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. وقد جعل الله لكم مندوحة، فإن هذه النعم التي أولاكم الله إياها ولن تستطيعوا لها إحصاء ولا عدا، هذه النعم لن تبقى إلا بأطناب الشكر وأطناب توظيفها في الخير. وليت الأوقات تباع لرخصت في أسواق الكثيرين وفي أسواق الشباب، لكنها تغلو ويرتفع قيمتها وثمنها في أيدي العقلاء الفطناء الذين سعوا إلى أنفسهم بالنفع وإلى غيرهم بالإفادة. إن من وجوه الانتفاع في الإجازة ما جعل لكم من أسباب التطوع وأعمال التطوع الذي تفيدون فيه مجتمعكم وأمتكم وبلدكم، وتحفظون أوقاتكم وتؤجرون عليه إذا حسنت نواياكم وقصودكم، وتثابون عليه بما صار واجبا عليكم في العمل أو في الدراسة، ما يسمى بالعمل التطوعي. من أسباب استغلال هذه الأوقات صلة الأرحام، والسفر وسيلتها، تصل أقاربك في أوقات قد لا يتهيأ لك ذلك في أثناء العام، وأعظمهم الوالدان في السعي إلى برهما وصلتهما والإحسان إليهما. سفر الطاعة في حج وعمرة، في صلة رحم، في دعوة إلى الله، في بذل علم، في سعاية في حوائج إخوانك المسلمين. لما؟ طلبا لثناء الله وأجره، لا لمدحة المادحين واتقاء مذمة الذامين. إن منا من هو في سعي حوائج إخوانه وأقاربه لينال مدحتهم وتنعيمهم، وأنعم بفلان، بيض الله وجه فلان، هذا همه وهذا هجيراه، وليس له عند الله إلا ما أراد. والنوايا يا رعاكم الله مطايا. من مشى في حاجة أخيه ولو سافر يقضيها له، دينا أولا ومروءة وشيمة وكرم خلق ونبل طباع ثانيا. من عاجل ثوابها أنها صنائع المعروف تقي صاحبها مصارع السوء. ومن ذلك أيضا بيوت الله. بيوت الله يجب أن تعمر في وقت فراغك، فإنك لا تزال في صلاة وتصلي عليك ملائكة الله، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، ما دامت الصلاة تحبسه. كم ضاع من عمرك؟ سل نفسك، كم ضاع من عمرك في أوقات وفي أعمال وفي أقوال ربما كانت وبالا عليك. واسمحوا لي أن أختم بهذه القصة التي أرجو أن يكون فيها العبرة والدلالة لا مجرد التسلية، وهي مبناها على سؤال لك يا رعاك الله: كم عمرك في الإسلام وفي دين الله؟ منا من شابت عوارضه وبلغ في العمر عتيا. كم عمرك الحقيقي في دين الله؟ إن رجلا هو نبراس في جبين هذه الأمة وتاريخها،
عاش في الإسلام 6 سنين، بل 5 سنين ونحو 9 أشهر. هذا عيشه في الإسلام، وقبلها في الجاهلية الجهلاء. وثمرة هذه السنون التي هي أقل من 6 أنه لما مات اهتز لموته عرش الرحمن فرحا وطربا به، وهو سعد بن معاذ الأشهلي الأوسي الأنصاري رضي الله عنه. أتدرون كيف أسلم سعد؟ بعث النبي صلى الله عليه وسلم مصعب بن عمير أنعم شباب قريش وأدلهم، وهو أول داعية في ديننا، بعثه إلى المدينة يعلم أهلها ما تعلمه من نبينا صلى الله عليه وسلم. وكان معه أسعد بن زرارة وهو ابن خالة سعد بن معاذ. نزل مصعب عند أسعد وصار يبلغ دين الله بالعلم والحكمة. ترى احنا اتفقنا على 10 دقائق، التطويل أظن بيزيد. تسمحوا لي أكملها ولا أقطمها؟ أكملها. شاع ذكر مصعب وأسعد بن زرارة في بني عبد الأشهل في الأوس، بلغ ذلك سيدهم وسيد بن حضير وابن عمه سعد بن معاذ. فقال سعد بن معاذ لأسيد بن حضير: اذهب إلى هذا فإن أسعد ابن خالتي، وأخشى أن يصيبه مني سوء في الجاهلية، ويخشى من قطيعة الرحم. وحنا دورنا عند قطيعة الرحم والمحاسد والمباغض والمعاداة، ولا لا يا أخواني؟ ذهب أسيد بن حضير فسمع شيئا غير قلبه، فرجع إلى أسعد فقال أسعد والله إلى سعد بن معاذ قال: والله رجع أسيد بوجه غير الذي ذهب به. فلما جاء قال: ما شأنك؟ قال: لعلك أن تردعهم فإنك أقوى مني، أو قال: أنت سيد القبيلة. فوثب سعد بن معاذ فأخذ رمحه حربته وأقبل عليهم، فرآه أسعد بن زرارة فأرخى إلى مصعب بن عمير قال: هذا سيد قومه، فالله الله به وأر الله به خيرا. أقبل فقال: يا هؤلاء، جئتم إلينا بهذا الأمر الجديد لا نعرفه، وأشغبتم علينا وشوشتم علينا سفهاءنا، فأقصروا عنا. يراعي بذلك قرابته أسعد بن زرارة. فسكت مصعب بن عمير. دائما صاحب الحق واثق من نفسه، ليس عنده لغط ولا مكاثرة بالكلام والمطاولة فيها والعناد. فلما سكت قال: أو تسمع منا؟ فإن أعجبك ما نقول وإلا أخرنا عنك. قال: أنصفت. فغرز حربته في الأرض وجلس، فقرأ عليه مصعب بن عمير القرآن. يقول أسعد بن زرارة: فأرى وجهه يتهلهل. فكان في تمام ذلك أن أسلم سعد بن معاذ ورجع، وهذا ما أراده أسيد بن حضير، والله الهادي الذي هداهم. ثم قال: يا معشر الأوس، إن كلام رجالكم ونكاح نسائكم علي حرام حتى تدخلوا في هذا الدين الذي دخلت فيه. حسدهم وإلا أراد لهم الخير كما أراد لنفسه. عاش رضي الله عنه 6 سنين إلا قليلا. بايع النبي عليه الصلاة والسلام في بيعة العقبة الثانية، وكان سيد قومه،
وبقي حتى كانت غزوة الأحزاب، فأرسل رجل من أهل مكة في في الخندق، أرسل بسهم قال: خذها وأنا ابن العرقة، وهو عمرو بن ود ابن مناف، أمه يقال لها العرقة، كان عرقها ذا رائحة طيبة في مكة. فألقى السهم فأصاب كاحل سعد بن معاذ، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عرق الله وجهه في نار جهنم. ما زال سعد في تمريضه ومرضه حتى أمر النبي بنقله إليه، فوضعت له قبة في المسجد ما فجأ الناس إلا والدم يسيل من تحت هذه القبة، فقالوا: ما هذا يا أصحاب الخبا؟ قالوا: هذا سعد بن معاذ قد أسلم روحه لله. قال صلى الله عليه وسلم: إن عرش الرحمن قد اهتز لموت سعد، أي طربا وفرحا. هذا العمر الحقيقي، هذه حياته، فأين أنت من ذلك يا رعاكم الله؟ ألا لا يغرنك شبابك، ولا فتوتك وقوتك، ولا سلامة أعضائك وجوارحك، لا تغرنك فتبطر فتجعلها في معصية الله أو في محل لا يحب أن ينظر الله إليك فيه، في عينك، في سمعك، في بصرك، في لسانك. نعم، في عينك تخيل لو أنك أعمى، في سمعك تخيل لو أنك أصم أبكم لا تنطق. كيف أولاك الله هذه النعم؟ ألا فلا تكونن في معصية الله أو فيما لا يحبه الله منك. ثم أما بعد أيها الجمع الكريم، إن من أسباب الطفش والملل والسآمة المورثة للكآبة الفراغ، وإذا استفرغت جاء معها البطر وجاء معها الأشر، وهجول بك الشيطان كل هجولة. فاحفظ نفسك، احفظ نفسك ولسانك وسمعك، ووظفها فيما يقربك وينفعك في خيري الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم احفظ علينا أعمارنا وأوقاتنا، واحفظ علينا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة والعمر زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل بلاء وشر. ولا تعرضنا يا ربنا للفتن، وأخرجنا منها سالمين غانمين غير مفتونين يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين، لنا ولكم ولوالدينا ووالديكم ومشايخنا وولاتنا وجميع المسلمين. وإلى ما تيسر من أسئلتكم. ما هي الطريقة الصحيحة في طلب العلم؟ الطريقة الصحيحة بأن تلزم شيخا تلازم درسه والقراءة عليه وما يرتب لك من الفنون والمتون تتدرج فيها، بهذا تحصل العلم. والعلم عبادة طويلة من المحبرة إلى المقبرة، ولا ينال بالراحة والدعة والفراغ، وإنما ينال بسهر الليالي وإتعاب النفوس. بهذا تنال العلم الشرعي. وإذا كانت النفوس كبارا تعبت في مرادها الأجسام. هذاك إذا بغيت تصير الأول لتجيب معدل للجامعة اجتهدت الليل والنهار، ولا لا يا أخواني؟ كذلك علم الشريعة، كذلك النجاح الأخروي الذي هو أعظم نجاح لمن وفقه الله للنجاح فيه، والرسوب والخسارة الأخروية أعظم خسارة. ألا تستحق الجنة ورضوان الله أن نبذل فيها أضعاف ما نبذل لدراساتنا شهاداتنا ومناصبنا وأعمالنا؟ وخذوها قاعدة، والله
أقولها يمينا بارا بالله، لو أننا نهتم لآخرتنا مثل ما نهتم لدنيانا لا أصلح الله لنا دنيانا وآخرتنا، ولكن اهتمامنا للدنيا أعظم. في الحديث: من جعل الدنيا أكبر همه جعل الله فقره بين عينيه، ومن جعل الآخرة همه جعل الله عز وجل غناه في قلبه، والله أعلم. سائل يقول: ما هو حكم صلاة الجماعة وما فضلها؟ صلاة الجماعة واجبة على الرجال المقيمين المستوطنين غير المعذورين بمرض أو بسجن أو بعمل، كالأطباء ورجال الشرط والأمن يسهرون على راحة الناس، فإن النبي صلى الله عليه وسلم أكدها وعظمها، وربي جل وعلا يقول في القرآن: واركعوا مع الراكعين. واركعوا مع الراكعين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سمع النداء فلم يجب فلا صلاة له إلا من عذر. ما العذر؟ عذر يقبله الله، ولا تستطيع أن تتحايل وتلف وتدور على ربك، لأنك ستسأل: ماذا أجبتم المرسلين؟ في العمل، في الدراسة، مع رئيسك، تبحث عن عذر وحيل، لكن هذه ما تنفع مع الله جل وعلا. والنبي صلى الله عليه وسلم عظم وأوجب الجماعة، فقال: لقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام ثم أخالف معي رجال معهم حزب من نار إلى من لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم. توعدهم بهذا التعزير والعذاب الذي ربما انطوى عليه الموت والهلاك. ما الذي منعه أن يفعل ما هم به من في البيوت من النساء ولا تجب عليهن الجماعة، والذراري أي الصغار، والمرضى؟ ولتعرف ميزانك في إيمانك، صلاتك مع الجماعة أهم أم حضور المباراة أو الذهاب للقهاوي والكافيهات أو الذهاب إلى الاستراحات والجلسات مع أصحابك أو تبكيرك للدوام والدراسة ولا تتأخر كما تتأخر في صلاة الفجر؟ بها تعرف ميزان إيمانك وميزان عملك. وقد فضل النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الجماعة أنها تزيد على صلاة الفذ إن صلاها لعذر ب27 درجة. يعني لو صلت مع الجماعة كأنها صلاة ضوعفت مضاعفات كثيرة لو صلت لوحدها. والمسلم إذا توضأ في بيته وخرج لا يخرجه من بيته إلا الصلاة، كان له بكل خطوة يخطوها حسنة ويحط بها عنه سيئة في ذهابه وفي إيابه، ولا يزال في صلاة إلى أن يرجع. أرأيتم هذا الخير؟ ومن حافظ على الصلاة بعيد عن القلق والاكتئاب والهم والكرب والبلاء النفسي. وإني لأرى في الوجوه هما بارزا وكآبة ظاهرة مدفعها بمثل هذا. وقد ذهب بعض أهل العلم إلى أن صلاة الجماعة شرط لصحة الصلاة، وهو قول قوي. وجاء من يقول لا، ما هي بلازم صلاة الجماعة، إذن استوى الرجل والمرأة. الذي ما تجب عليه الجماعة النساء، وشريعتنا ميزت وفارقت في الأحكام، وهؤلاء من قطاع الطريق فاحذروهم أن يقطعوا طريقكم في سيركم إلى الله عز وجل، والله أعلم. يقول: ما حكم قول علي الحرام أو علي الطلاق؟ هذا لم يقنع بالحلف بالله، لأن الذي أمامه من الهايطية أمثاله لم يقنعوا بالحلف بالله. ولو قنع هو أو قنعهم بالحلف بالله لما استبدلوها بغيره. ومن لم يقنع بالحلف بالله فليس من الله،
وقع في كبيرة من كبائر الذنوب. ولهذا انتقلوا إلى علي بالحرام، ولم يكن لها قيمة لاستمرائها، انتقلوا إلى علي الطلاق، فلما انتشرت واستمرأت لم يقنعوا بها، قال علي الطلاق الثلاث الحارمات، إلا تغدى عندي تعشى تقهوى تقوم تقعد. فيرد عليه السفيه الآخر علي طلاق ما هو بطلاقك، ولم يقنعوا بها مع إشغالهم العلماء بالفتاوى. أنا قلت علي الحرام وفجروني، وعلي الطلاق وفجروني. وظهرت هذه الظاهرة الجديدة، يقول فلانة علي مثل أمي، إلا وجبتك، أديتك الواجب، كنت صادق أد واجب الله عليك، لا تهايط عشان تبتغي مدحا وثناء ورياء، أو تتقي مسبة أو مذمة أو قدحا. والعلماء يقولون، وهذا قول الأئمة الأربعة، إذا قال علي الطلاق وأن أفعل كذا فهذا طلاق معلق بشرطه، فإن لم يقع المشروط، فإن وقع المشروط وقع الشرط. علي الطلاق إلا أعشيك، وما عشيت وقع طلاقك. علي الطلاق إلا السالفة كذا، فإن كنت كاذبا وقع طلاقك. وهذا استمرأه الناس استمراء عظيما، وخاضوا فيه خوضا كبيرا، ويحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. هداهم الله وأصلحهم وردهم إلى دينه ردا حميدا. يقول في سؤاله: كم نصاب زكاة الأوراق النقدية؟ المقصود بالأوراق النقدية العملات، تسمى قديما بالأنواط، نوط، وهي العملات الورقية التي يصدرها في كل بلد بنكها المركزي، ونصابها ترجع إلى أقل نصابي الذهب والفضة. الذهب هالأيام هذه والسنين هذه غالي، نصابه 80 جرام، والفضة نصابها 590 جرام، وهي أرخص من الذهب. ومقدار الفضة تقريبا هذه الأيام ريال و85 هللة، فاضرب 590 في هذا المبلغ، تقريبا النصاب 1100 أو 1150. فإذا بلغ مالك النقدي في جيبك، في حسابك، في صندوقك، في بنكك 1150 فأكثر، فقد وجبت فيه الزكاة، لأن المال بلغ نصابا. والله أعلم. تزكيه بحول الحول بإخراج ربع العشر منه، وربع العشر أن تقسم المبلغ المتجمع في صندوقك وفي حساباتك وفي جيبك، تجمعها جميعا ثم تقسمها على 40، الناتج هو الزكاة. هذا السؤال تكرر يا أخواني: ما حكم التعامل مع ما يسمى تمارى، والثانية والشي وتابي أو تأبى، تابي في المعاملات المالية؟ الجواب: أكثر أهل العلم يمنعون منها، وبعضهم وقلتهم يجيزونها، وأنا متوقف، لا أفتي لا بالحل ولا بالحرمة، والله أعلم. يقول: نرى في هذا الزمان من يقول إن اللحية يجوز تقصيرها وتخفيفها فتبقى عارضين فقط، فهل هذا القول صحيح وما حكمه؟ اللحية هي ثقيلة يا أخواني، ثقيلة اللحية. كم جرام وزنها؟ أي أو أثقل، اللحية ولا الكرش ولا الشحم في الظهر وفي الأرداف؟ إن أردت أن تخفف خفف ما يضرك من كرش في بطنك ولا شحم على ظهرك، ولا لا يا أخواني؟ هذا الذي يضرك. أما أن تخفف ما هو خفيف، في أحاديث مخرجة في الصحيحين جاءت ب5 ألفاظ. الأول: أعفوا اللحى، أمر بإعفائها. الثاني: أكرموا اللحى. الثالث: وفروا اللحى. اللفظ الرابع: أرخوا اللحى. الخامس: خالفوا المشركين، خالفوا المجوس. وقال في الشوارب: أهينوا الشوارب، قصوا الشوارب، حفوا الشوارب. فهذا أمر الله عز وجل لك من خلال رسوله،
ولنكون صريحين، إن جطلت لحيتك أو خففتها تبتغي ألا تذم أو تظن أنك تشين شكلك عند الرجال وعند النساء، فاجعل بين عينيك سؤالا ستسأل عنه وتجيب عنه يوم القيامة، إذا قيل لك لم لم تطع رسولك الذي أمرك بذلك، ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين. وش تقول؟ أحسن لهذا الجواب وتعرف عندئذ مخرجك ومخلصك. وفق الله الجميع، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والمعذرة يا أخواني على الإطالة، والله أعلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.